امي عايز شويه كركم بعد اذنك. يا اختي اسم الله جميله، هتعمل بيه ان شاء الله. لا هعمل بيه حاجه بس مهمه قوي. قلبي يا مهمه ماشي، خد لك معلقه وهات. ده انا هعمل بيه ترند موت. ترند ايه يا ابن الكلب؟ ده انا جايبها ب 20 جنيه انا بيهم لاخر الشهر. يا ست اصبري بس اتفرجي. ايوه ايه بقى الجمدان في كده؟ مش فاهمه. ما هو لازم نبقى طافيين النور، ضلمي الدنيا معاكي شويه كمان وانا اوريك. ده عند امك. يوه الكوبايه اهي، انا ماشي. ماما مفيش شويه عصير كده، اي حاجه مسكره؟ يا دي النيل عايز انت كمان. لا مفيش حاجه مسكره هنا غيري. طيب ايه ده؟ سيب الكوبايه دي بتاعت اخوك كان بيعمل بيها حاجه ايه بقى؟ ده الكوبايه دي هتستشهد دلوقتي. يا ابني بلاش، اخوك هيزعل وهيتخنق. بلا هيتخنق بلا هيتزنق، ده عصير تانج، الموضوع مش مستاهل. لا مش هتنفع، ده عصير تانج بجد. كوبايه الكركم اهي.